محمد، بروح امك تصنت على هالاشياء، بروح امك. يا القصيت جنحان وتدمر ريش. تدمر ريش. شحد من زرفت الدف عقب ما طارت السدة وتبلش من حدر تفليش. اسمع نسمع ثاني. وقع من دم على تشرشف على زروي، شبيد المسع يا فلاين تمسح ليش؟ مو قلت لك يا خايب خله فوق الفوق. فرشة فرشة. ونسني وانسلك واقول فيش. خايب شقل لامي، شقل راح يخطبني، اقول لهم طحت عالتكه وجربني الشيش. ها منار شلون حكي هذا؟ اقول لهم كنت بالقهوة وضربني العبياض وطاح بالدوشي. خاب يومية تحرمصني بالليل وتغمز لي، نبات وعلي الشيش، ما زينك ولا اخسر عليك الموس يا ابو الريش. لما لحيتك تنزل متر للقاع تصيع بصات الوادم بين زرور فخري طلع درويش. بطل الشرف والعفة والشمخرة والأنثى. بطل الشرف والعفة، هذا واحد فيك بس بدا يشر كلام. والشمخرة والأنثى، خلينا شم كل عضايش واشرب رحيق الشفة. خلينا نشلح وننام تحت الغطا ونتدفى. لا هي جريمة ولا صوت، نومة ولف يا مولفة. ماكو مشكلة يعني. أبو محمد؟ تردين من فوق الفوق، من جبهته ومن عرفه. كيف جاي؟ تردين طب المشحوف لا يرتج على الشفه. براحته هي. كل هذا بد ما يرضيك، أرجوك دير المصفى. كل هذا بد ما يرضيك، أرجوك دير المكفى. يزك يا بعد واحد مو صار ساعة موقفة. ايه هم تقبض واحد. ولا طخ خسرت عليه ربع شيشي. شو تدري؟ خسرت عليه ربع شيشي، ولا طخ وضربت مفرق المضرب. ولا طخ انا شمار التدف عنه، ولا طخ طلع جحجيح وزروره قوية. هلا هلا عباس.